سوري سمية كده اهو سمية انقش يا اللي بتنقش كده سوري بصوري كل ده بصوري مش بقول لك انقش يا اللي بتنقش تعالوا بقى اتفرجوا عليا وانا بعمل الكحك بالمنقش ماما عملته بالبصامة بس انا قلت لها انا عايزه اكل كحك بالمنقش انا مش بحب الكحكايه اللي قد كده اهو اللي احطها قد كده اهو وخلاص انا بحب الكحكايه بتاعت زمان دي اللي امسك فيها وفيها سكر هم كلها كده وبقى فيها منقش ايوه بتقدميها على مرتين ايوه انا بحبها في ناس بتعملها في ماما على خمس مش عارفه بقى هي ماما ممكن هتطف في وشي دلوقتي يا لهوي حلوه كده دي بتاعت تيتا بتاعت زمان مع اني ما شفتش تيتا بتعملها بس كبيره قوي طب اعمل ايه طيب استنى طب استني اعمل اهي كده اهي اعمل ايه كده لا صغري ايه ده كده والله مش انا يا جماعه جماعه مين بتاع ايه اصبري اهو بابا علي يلا ايه حازع على اخوك يا ما هو استنى وشفت بتاعت ماما يا اختي قمر بصي قمر بصي بصي دي بصي كحكة ماما وبصي كحكتي انا استغفر الله العظيم يا رب ايه يا بنتي انا والله العظيم يا سيدي بتعملي الكحك لوحدك على فكره يا لازم انت فشلتك فعلك كده